موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. انتبه اشقال. باش نحكيو نمشيو للبنان، فما اغنية جديدة باش نحكيو عليها، ولكن قبل باش نرجعوا للاحداث من الاول من 40 يوم التالي، وقت اللي كانت فما برشا احتجاجات كما في بالكم في لبنان، كلهم يحبوا استقالة الحكومة الكل، ما يحبوا حتى حد يقعد من الناس اللي قاعدين يحكموا. الشعب اللبناني هبط للشارع وكان فيه برشا فنانين وبرشا ناس معروفة، الكلهم يطالبوا باستقاله الحكومة اللي يرأسها سعد الحريري. ذاك علاش سعد الحريري خرج في 29 اكتوبر 2019 وقال أنا أعلنت الاستقالة. أنا طالع على قصر بعبدة لتقديم استقالة الحكومة تجاوبا مع إرادة كثير من اللبنانيين يلي نزلوا على الساحات ليطالبوا بالتغيير. المناصب بتروح وبتجي، المهم كرامة وسلامة البلد. كلام مسؤول، كلام موزون، كلام تاع هكا نتاع سياسي يهمه في مصلحة بلاده. وكانت برشا ناس فرحوا بالاستقالة هذيا، وفي انتظار انه تتشكل حكومة أخرى. قعدوا يعملوا عندهم تو 40 يوم، يعملوا كل مرة أسامي وكل شيء. en tout cas وقت اللي أعلن على استقالته برشا فنانين هبطوا للشارع، من بيناتهم إليسا اللي هبطت وقالت نطلب من سعد الحريري أنه يستقيل. بعد ما استقال قالت ما حدا أكبر من بلده، وهو قال ما حدا أكبر من بلده. الرئيس الحريري استقال وأكد أنه بده يسمع لشعبه. شكرا لأنك سمعت صوت الشعب بوقت كتار، فرجونا أنه ما بيهم من البلد، الله معك. نجوى كرم قالت أحلى كلمة سمعتها، ما حدا أكبر من بلده. مريم فارس سعد الحريري سمع صوت شعبه ولم يخذله. ويوسف الخال الممثل والمذيع قال سعد الحريري استقال يعود منقذا، هكا كتب يوسف الخال. en tout cas هو بما أنه رئيس حكومة تصريف الأعمال في الوقت الحالي، هو اقترح اسم المهندس سمير الخطيب باش يكون هو يمشي يشكل الحكومة. وكما تعرفوا غادي ما تتشكل الحكومة ما معناها يولي هو رئيس حكومة الا ما يمشي المفتي الجمهوري، بما انه عندهم السنة تمشي لرئاسة الحكومة والمسيحيين رئاسة الجمهورية. donc فما الطائفية تحكم في شكون رؤساء اللي يحكموا. voilà مشى الخطيب البارح للمفتي الجمهورية باش يقول له راني انا باش نولي رئيس الحكومة، ولكن وقت اللي خرج نسمع الخطيب شنو قال. وعلمت من سماحته أنه نتيجة اللقاءات والمشاورات والاتصالات مع أبناء الطائفة الإسلامية تم التوافق على تسمية الرئيس سعد الحريري لتشكيل الحكومة المقبلة، وبناء عليه سأتوجه إلى بيت الوسط للاجتماع مع دولة الرئيس سعد الحريري لإبلاغه بالأمر. شنو رايكم؟ دخل يلقى المفتي قالوا لي نحن يوسف الخالة تفهمنا اللي سعد الحريري يعني استقالة فشوش، استقالة fake، juste باش يهديوا الشعب ذاك، باش يسكتوا الناس في الشارع وفي بالهم انه باش يحطوا رئيس حكومة واحد اخر وناس اخرين، وكلهم يعني كلهم يا اخي قعدوا لهم الكل على قلوبهم. سمير الخطيب هزوه باش يمشي باش يعلم سعد الحريري، باش يعلن سعد الحريري اللي هو راك انت وليت رئيس الحكومة مش انا، زعما هو ما في بالوش وكل شيء. donc هزوه على العناق بالطبله هذيا هكايا هو يصيح. donc قال لك برفع من معنوياته هزوها على الاكتاف، مشى لسعد الحريري باش يعلم. وهذاك علاش اللبنانيين عملوا اغنية ساخرة برشا من عوده الحريري. وكان فما قبل الاغنية كان فما اكثر هاشتاج هو انا رايح فين انا راجع تاني، هذه الاغنية نتاع عمرو دياب، وحطوها وحطوا تصاوروا وهو يطل من الشباك، عرفتك الفازات هاني رجعت لكم كيما البعبع سعد الحريري. وهذه الاغنية اللي عملوها اللبنانيين بعد ما رجع الحريري رئيس الحكومة. اعطوني فرصة وبلا جرصة بس خلوني ضل، طب شوفوا لي حل، اعطوني مهلة صغيرة وسهل بجيب الكهرباء واللي خربها، اعطوني فرصة وبلا جرصة بس خلوني ضل، طب شوفوا لي حل، اعطوني مهلة صغيرة وسهل بجيب الكهرباء واللي خربها، الله يوفقكن ما عاد اسرقكن، الله يوفقكن ما عاد اسرقكن، اعطوني مدة وهيدا البت بشيل الضرايب نبقى حبايب، اعطوني شوي بجيب المي وبمنع الفساد. قالوا له قال لهم اعطيني فرصة شيل الضرايب ما عادش نسرقكم، هم يقولوا له لا لا لا. donc هذه الاغنية اللي خارجه البارح في لبنان، ذكرتنا ب استقالته عامين تالي بالضبط، وقت اللي عمل استقالته من المملكة العربية السعوديه، مشى هو في الطيارة يغني في هلا بالخميس، وصل غادي اعلن استقالته هو يرعش. وقتها فيها برشا كلام تقال، وعاود رجع لرئاسة الحكومه، وقعد لبنان بلاش رئيس حكومة لمدة طويلة. وقتها هشام حداد المذيع اللبناني المعروف واللي هو ممثل زاده عمل له الاغنية هذه. يا سعدو يا حريري شو هالورطة الخطيرة، لك بكرة لما تيجي الهون لك بتخبرنا شو السيرة. والله هتنتو لحزب الله ما بلعوها، ايه والله اجت سبها نتحدى. يا سعدو يا حريري شو هالورطة الخطيرة. ورطة خطيرة وقتها، وغنوا له هو في السعودية، قعد مدة طويلة وقالوا له توكي جيت تخبرنا شو السيرة، ورجع رئيس حكومة واستقال على عينين حماتي باش يسكتوا الشعب، وعاود رجع لهم من الشباك. ان شاء الله ما يكونش السيناريو هذاك يطبق في تونس ولا كيف فوق probable انه يطبق. يعجبك في لبنان عندهم حرية تعبير كبيره، يقولوا اللي يحبوا ويغنيوا كما يحبوا وينقدوا كما يحبوا، يعملوا كما يحبوا، voilà كما الحال نتاع بلادنا. Merci beaucoup هاجر.